اكسبريس. لا لا خويا، نسربي كان بنات انا. نعم. قلت لك نسربي كي حسلين حسلين يروح خوك، قل لي. اكسبريس. اش قولك نجيكم من نخطبوا غادي؟ نعم. صحيح. KG خويا. الاخر هكاك ال jus وجهك نتاع ال jus خارجه تاي من فمك، ما نسربوش jus هنا، نسربو قهوه. حاجتك بال jus برا ال comptoir. انا في ال comptoir، وين؟ يعني في ال comptoir، جيب لي اكسبريس. ودي ما تقوليش جيب لي، راك هكا تتسمى تعصفر فيا. كمل قول لي جيب لي زوز كمان ويجي اغسل لي الكرهبه وطن نلبس لك costume خويا ونلعس على سيادتك sécurité نولي. لاباس ما هو. الحمد لله، انت لاباس، ما نسربوش jus. صباح الخير. واو، باين حتى اول خير، وجهك بتاع خير. دي مازلت هنا انت، هدي برا ما سربوش jus، عجبك شي؟ يا ودي جيب لي اكسبريس. سلام خويا. سلام خويا، تفضل. بالله نحب crème au chocolat chaud. شنيا نشوف فما عركة؟ ليه تعرف انت crème passe؟ نعرفها صاحبي، بالك جاب لي هدية. avec le chocolat chaud، chocolat. احكي عربي. كيس يبدو كي معبي بالشوكولاته. اه تقول انا بشوكولاتة من الاولى، علاش تصعبوا فيها الدنيا؟ C'est quoi؟ Oh my God. امي.